السلام عليكم، مرحبا بكم. ان شاء الله كامل تكونوا بخير وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. ان شاء الله تلاقيكم بالف صحه يا رب. كما راكم تشوفوا عندي بزاف ما فيلميت لكم، شو توحشت نحكم الكاميرا ونهضر هكا شويه معكم. اليوم جيت نبارطاجي معكم هذا البيض، يعني في الفيديو تاعي الحاجه الاولى حبيت نوريها لكم هذا البيض اللي كنت شريته لبنتي، ما شريتوش ليا ما نكذبش عليكم، شريته لبنتي قلت اموا نقليه لها ونعطيه لها تاكلو. قالوا لي فيه فوائد بزاف مليحه، كما راكم تشوفوا صورت لكم الفوائد ديالو، يعني يخفف من اعراض الحساسيه ويتوسع من اللي عنده لا ليمي واللي عنده اللازم. قال لي بلي تقليه، يعني اللي عنده بروبليم تاع اللازم تقليه وديروا شويه عسل حر وياكلوه باذن الله يلقاو الشفاء. واحد برك يتسبب هذا ما كان. وكما نقولوا احنا الفايده، كما نقولوا حنايا الفايده يعني نستناو الشفاء من عند الله، هذا ما كان. ميسينو فيه فوائد بزاف مليحه، سورتو للدراري صغار مليح نعطوا لهم هدايا باش نيفيتو سورتو لاليمي، سورتو اللي ما ياكلوش بزاف، اللي ما يحبوش ياكلوا خضروات توسا، يعني مليح ليهم هدايا. انا صورته لكم وسي لا بروميير فوا راني حنجربو. بور لو بري تاعو خلصتو 15,000 لهاد لابواط، فيها 12 حبه. اي بورطون ايور يتباع في عين بنيه شريتو، مي سينو ايور يتباع 3000 راك الحبه، يعني غالي ماشي حاجه رخيصه. فوالا البنات حبيت نوريه لكم ونبارطاجيه معكم. مي سينون دوكا اون فوا وريت لكم هذاك البيض اي توسا، كنت حابه نوريه لكم وقلت نبارطاجيه معكم بوركوا با. واذا نتوما جربتوه لولادكم ولا ميم ليكم اي توسا، يعني لقيتوا روحكم عليه، خلوا لي في تعاليق يعني في لي كومونتير، قولوا لي رايكم فيه اي توسا، اسكو نزيد نشريه ولا لا. مي بور لو غو تاعو كلش ابنين. دوك البنات نجوزوا مع بعض نحضروا الوصفه تاع الموسكوتشو اللي كنت فت وقلت لكم عليها، ان شاء الله نبارطاجيها معكم. وميم طو في نفس الوقت كنت شريت مول جديد، سمعت بزاف عليه، كاين اللي يقول لك يلصق ما يطيب شي توسا، قلت بوركوا با نجربوا، يعني حنجربوا معكم ديريكتومون ونشوفوا النتيجه. اذا لصق نوريه لكم، ما لصقش نوريه لكم، يعني اللي تكون كارثه فيه حنوريها لكم في هذا الفيديو. في هذا الفيديو واش راني حندير هنا، نحتاج 3 حبات بيض، توجور نفرق الصفار على البياض بويسك لو مول تاعي صغير، يعني درت 3 حبات تاع البيض. ونحتاج 11 مغرف تاع الفرينه، نص كاس زيت، نص كاس تاع حليب، ان بواط ياغورت، يعني باطا ياغورت تاع الكول اللي تحبوه نتوما، سواء ابريكو سواء فريز، يعني نتوما اللي تحبوه بيان سور، ماشي الياغورت عادي، يعني ماشي فرويتي. ونحتاج شكاره تاع خميره الحلويات نورمالمون هذه، اي بيان سور لا فاني بور لو غو، هذه هي البنات. انا دوكا تيك ندرب البيض تاعي حتى وين يطلع لي. واللي قالت لي في لي كومونتير ديجا قالت لي وشنو هو الولاد الدجاج، نقول لك يا اختي هاوليك الولاد الدجاج سي البيض تو سامبلومون. على كل حال ريبونديتك في لي كومونتير، يا با سوسي. اذا ما فهمتيش قلت نفهمك في لا فيديو الجايه ونقول لك سي كوا الولاد الدجاج. باينه الولاد الدجاج سي كوا يا البنات، ولا قولوا لي اذا انا ما عرفتش نهضرها جو سي با. في هذيك لا فيديو كشغل خرجت ليها هكذا الكلمه كما نقولوا لا اراديه، كشغل خرجت هكا قلت لكم ولاد الدجاج، بور موا سي ولاد الدجاج سي البيت، باينه تو سامبلومون. مي من بعد ابري كي لقيت هذاك لو كومونتير قالت لهم تقصد كوا، بون ما قالتش تقصد كوا، مي قالت واش تقصد بولاد الدجاج، شغل حسيت روحي كوم سي قلت لكم ديروا فلالس يا ناس. باينه ولاد الدجاج البيض، حاجه باينه الاخت tout simplement. مي يا با de souci نورمال. ان توكا انا ريبونديتك تمتم، كتبت لك باللي فوالا، وباسكو واحد ما ريبونديها قلت نريبونديها انا في الكومونتير، ودوكا كي شفت البيت تفكرتو قلت والله انا ريبونديك. اذا راكي تجي في لا فيديو بيان سور نحييك. فوالا قلت لكم هنا نطلع البياض البيض تاعي بيان. تبعوا مليح هذه الوصفه والطريقه ورايحه تخرج لكم هايله. يعني اذا الموسكوتشو هنا ما خرجش مليح عرفوا باللي المشكل في المول يا البنات، باسكو موافا ندير هذا الموسكوتشو وناجح 100%. قلت لكم كاس تاع السكر، ما قلت لكمش من قبل. فوالا دوكا راني ندير في الوصفه وفي نفس الوقت نعاود لكم المقادير. هنا ان فوا طلعت البياض البيض ندير كاس تاع السكر عادي، نديرو فوق البياض البيض، انا عماه ماشي نديرو فوق البيض، هذا العكس. اليوم حنخدمو كلش بالعكس، يخرج بزاف بنين وخفيف ريشه وماشي كامل مدكس. جينيرالمون نعرفوا الموسكوتشو كي بات من الغدوه يولي مدكس لداخل. انا وحده كنت كنديرو افون، يعني كنت كنديرو يبات لي غدوه من داك، يعني ما يبات ما نسحقوش حتى يصبح من العشيه يولي مدكس، هذيك البابه تاعو تولي بزاف ثقيله. الوغ كي ديري هكذا تسبقي بياض البيض، ديري السكر تاعك تزيدي، وفي نفس الوقت تقعدوا تضربوا ما تحبسوش، تزيدي تضربي. ابري تزيدي ديري صفار البيض تاعك عادي وانت راكي تضربي، يعني حتى كوم سي انا نخدمو في ميرانغ هذا ما كان.
وانا نضربو في نفس الوقت نزيد نص كاس تاع السكر. انا المقادير تاعي هنا نقصت هي نورمالمون نص كاس تاع السكر تاع الزيت عفوا. مي كوم المول تاعي دوك نوريه لكم نورمالمون كامل على عندكم، وكان ما كاش اللي ما عندوش هذا المول، وكل واحد لقى فيه بروبليم. كي تلاقيت به في المارشي قلت ولا غير نديه ونجربه وهكذا نشوف. في نفس الوقت ما كاش عندي امول شويه كبير هكذا، كان عندي انايا تاع حبه بيض مول، قلت ندي هذا ونجربه. يعني دا صدق لي وطيب لي مليح، اللهم بارك ما صدقش ما نكذبش عليكم نرميه ديريكتومون. فوالا حطيت لافاني تاعي ضربت مليح. دوكا نحط بواط ياغورت تاعي يعني باطا عاديه، هذه كان فيها 100 غرام نورمالمون. وقلت لكم تنجموا تستعملوا اي جو تاع الياغورت اللي عندكم. اللي ما تحبش الجو تاع زعما هادو لي فروي توسا تنجمي تستعملي ناتور ليسونسيال. المهم لازم يكون فيها باطا ياغورت هكا، باسكو الياغورت حيعطيه كما نقولوا حنايا يعني يجي خفيف بزاف وفي نفس الوقت يجي بنين حتى داك يتعبق بهذيك ريحه الياغورت. فوالا نزيد نضرب مليح هكذا كيما راكم تشوفوا. والفارينه بيان سور توجور تكون مغربله. انا غربلتها قلت لكم قبل ما نفرخها في لابواط نغربلها. هنا نحطها نورمال، نحط كيما نقولوا كميه ومن بعد نزيد نكمل كميه. 11 مغرف تاع الفارينه يا البنات، يعني كنقول لكم 11 مغرف يعني مغرف تاع الماكله اللي ناكلوا بها الشوربه 11 مغرف. واذا حباتوا موسكوتو تحيجي وشوكولا ديروا 9 مغارف، وزوج مغارف الاخرين تكملوهم بالكاكاو. هكذا البنات باش هكذا تفهموني سورتو المبتدئات. نحب توجور يعني نفسر بيان يعني هكا شغل ننسيست على الحاجه باش هكا تفهموني كامل ان شاء الله. فوالا البنات هذا هو لو مول اللي راكم شايفينه يعني بارتو راهو يتباع، تلقاوه في سحتو هذا في الروتشا بارتو تلقاوه، ما في اغديس تلقاوه. بور لو بري تاعو شيتو ب 25000. ولقيت لي كومونتير عليه بزاف سلبيه اكثر من الايجابيات. يعني الحق في الفيسبوك هضروا بزاف عليه، غير اللي تقول لك بلي لصقلي، اللي تقول لك ما يطيبش مليح. قلت انايا كما قال انا سوا جو بير سوا جو غان الريسكي، ما عندي ما خسرت كما قال واحد او يتعلم ويجرب. هذه هي الدنيا. برك لو بيمور اللي ما عجبنيش في هذا لو مول ما نكذبش عليكم كي كاينه هذيك الفتحه اللي في الوسط ما عجبتنيش. يعني كنت درت الخليط تاعي بيان سور هنا دهنته مليح بالزبده، يعني درت كامل كما نقولوا حنايا المجهودات تاعي باش ما يطيب المليح وما يلصقليش سورتو ما يلصقش. هذا هو الصح. عمرته مليح بلا مارغارين مليح مليح مليح، ودرت له الفارينه بيان سور. ومن بعد نفطو باش هكا ما يقعدليش حبيبه تاع الفارينه في لو مول ديالي. ومن بعد هنايا درت الخليط وما نكذبش عليكم على كنت حندير نص باسكو علاش توسوست له. قلت كي يطلع لي مع الخميره اللي درتها ويخرج لي في الوسط يحرحر لي الفرن. بعد قلت نو رانا نجربوا هنايا، وقلت لكم باللي في هذا الفيديو حنجرب معاكم. وكيما كانت الكارثه راني رايحه نوريها لكم. يعني هذه هي ما عندنا ما نخبوا على بعضنا نورمال، وننصحكم عليه بور موا. فوالا دوكا انا شعلت لو فوغ تاعي وندخلو دوكا يطيب. فوالا البنات هنا اون فوا الموسكوتشو تاعي طابلي ما يكذبش عليكم جبدته. يعني كي شفت الشكل ديالو ما فاضليش الحمد لله، شد لا فورم ديالو اون فوا طلع لي. يعني من بعد بديت نفخ لي في الوسط وما فاضليش كامل، يعني ما لحقش كاع الوسط هذيك الفتحه هذيك اللي في الوسط. يعني الحمد لله ما دار لي والو نيت حرحراني والو. وفي نفس الوقت النتيجه كانت ولا اروع. ما نكذبش عليكم تنحالي فاسيلمون ما عييتش كاع روحي معاه كيما راكم تشوفوا ما خبطتوش ميم با. يعني قسمه درت له غير بيدي هكا بيدي شغل فطو حاجه خفيفه ما خبطتوش ابدا. يعني ما خبطتوش كامل. هنا من الفوق تالمو راهو سخون ما قدرتش يعني نشدو باش تشوفوا. يعني هاونتو حي غير بالموس طلعتو ميسينو النتيجه كانت اروع. علاش نقول لكم توجور كي ديروا ان مول فيه الفارينه لازم تنفضوها مليح باش ما تجيكمش هذيك الفارينه راكم تشوفوا فيها فوق الموسكوتشو. هذيك الفارينه باش نيفيتيوها كي نديروا لا مارغارين تاعنا ونديروا لا فارين ابري لازم ننفضوها مليح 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 هذاك لو مول تاعنا باش هكا نيفيتو هذيك لا فارين فوق الكيكه ديالنا. مي سينو جا الشباب ما عندي حتى مشكل معاه ما نكذبش عليكم، ما جاني حتى مشكل بليتو وطيب لي تري بيان. مده الطي ديالو كل واحد والفرن ديالو ما نكذبش عليكم. شوفوه يعني ما صرا والو ما خبطتو مع ما درت والو مع يعني كاع عيتيك اون بليس جو لو فاليد ما نكذبش عليكم. دوكا اللي سقلها ولا ممكن نقول لك بالك انت الاخت ما كثرتيلوش لا مارغارين، ممكن بالك ما درتيلوش، ممكن يعني واسيتي جوست لا فارين برك تكلتي غير على الفارينه ولا درتي غير الزيت، او ممكن لا ماتيير تاع لو مول ما كانش حاجه مليحه باسكو سي فري
كي شيت انا هذا ديالي وجربته ما بعد زدت شفتو يتباع ايور، لقيت كاين لو ميم مي لا ماتيير تاعو يعني الحديد ديالو كان شويه رقيق على اللي عندي انا. دوك ما فهمتش اسكو انا طحت في حاجه مليحه كيما قال زهري يا البنات، الزهر هذه هي طحت في حاجه مليحه باسكو جاي لي شيت وانا جاي شويه ثقيل بور سون بري، بان لي شغل ما يستاهلش هذاك لو بري تاع 25000 ما نكذبش عليكم، باسكو علاش يطيب مليح وفي نفس الوقت لا ماتيير تاعو جايه شويه ثقيله، ماشي هذاك لو مول اللي تخافوا يلصق لكم الماكله الكيكات ديالكم ولا يحرق. كاين باسكو دي مول كي ندخلوهم للفورنو يعني يخطف لنا تم يطيبونا. انا قلت لكم توجور سخنت الفرن تاعي مليح مليح مليح، ابخي نقصلو بتي فو وخليته يطيب فيه غردو، ما قلقتش كامل روحي معاه بيد ما انا درت له شغلي توسا. ومن بعد كي وليت له توجور نديرو له تيست بموس ولا ان كوردون هكا نشوفوه اذا طاب. نقول لكم البنات ما شعلتوش كاع من الفوق، خليته طاب غير من التحت، طيب لي من الفوق ومن التحت اون فوا يعني خدا لي من التحت زاد طاب لي من الفوق، ما شعلتوش كامل من الفوق. فوالا البنات جو لو فاليد ما نكذبش عليكم، اذا تلاقيتو به وما عندكمش وايزيتيتو غير شروه. فوالا البنات اللي تسقسيني وين شيتو في الحانوت تاع لا كاسبا اللي جاي اون فاز تحت كاتشاوا، فوالا اون فاز دار عزيزه شيتو التماتيك ب 25000. والتزيين يبقى اختياري، انا اللي كان عندي موجود في الدار شبحت به شويه معجون تاع لابريكو باش ما نخرج على لوغو تاع ابريكو بيسك درت ياغورت تاع ابريكو وشويه نوات كوكو. وفوالا البنات بالصحه والهنا، واذا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش تلايكيو لا فيديو والبارطاجيو والاشتراك بالقناه بيان سور. وما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في نفسكم بزاف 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 بزاف، ونتلاقاو ان شاء الله مع وصفات اخرى وفيديوهات بيان سور والروتينات. ما تروحوش بعيد وقعدوا معنا.